السلام عليكم، شلونكم شباب؟ زين ان شاء الله. اليوم الاحوال معنا، اليوم الفيديو الاخير بالقناة، راح اترك اليوتيوب. بسبب امتحانات البكالوريوس الوزارية، وإن شاء الله نتلاقى بخير إن شاء الله بتاريخ 2017 شهر 5 28. يلا شباب، أريد من يمكم، هذا آخر فيديو من يمكم، أريد يوصل الفيديو إلى مليار dislike. بس أعرفكم أنتم مشتركين 140 شخص، ماكو بس 4 يعلقون، باقين وينهم؟ أميرة الأحزان، بنوتة كشخة، ابن بغداد، وأميرة الأحزان. هاي وين رحتوا؟ اكو مشتركين حيل هواي بس ما اعرفهم وين راحوا. شو اسوي؟ يلا مع السلامة.